مساء الخير عليكم ومرحبا بكم. اليوم كما راكم تشوفوا ندير معكم وصفه المحلبي، الوصفة تاع زمان، ماشي تاع الباكيات اللي مولفين نشروه. لا لا، هذه الوصفة تاع جداتنا بكري اللي يرحوا الروز في الدار. هنا كما راكم تشوفوا جبت كسرونه ودرت فيها ريتله تاع الحليب. انا نعطيكم الكيل تاع ريتله وانتم زيدوا كما حبيتوا. ندير فيها كاس تاع الروز، درت فيه 6 مغارف روز bombé معمرين مليح مليح. تقدري ديري حتى 8 مغارف، انا درت 6 bombé معمرين مليح مليح. نفرغ هذاك الروز في الحليب، وكنت وريت لكم ولا شفتوا في الاول هذاك الروز الابيض اللي رحيتو، هذاك الروز الابيض اللي ماشي مفور، تلقاوه ينباع في الحوانت، روز ابيض ماشي مفور. زدت له هنا كما راكم تشوفوا 6 مغارف سكر، قلنا ريت الحليب، 6 مغارف كبار معمرين مليح روز مرحي، و6 مغارف سكر. نديروهم على النار، على نار قليله، ونقعدوا نحركوا حتى يعقد الخليط ديالنا ويجينا بهذا القوام كما راكم تشوفوا، حتى يطيب الروز. مرة مرة مسوا هذيك الحبة هكذا بيدكم فوق المغرفه حتى تشوفوها طابت. من بعد نديروا لهم 2 مغارف مزهر. انا هنا اللقطة اللي درت فيها المزهر راحت، 2 مغارف مزهر، ونطفولو مباشرة. نحركو مليح مليح هذاك المزهر، ونجيبو المحلبي ديالنا ونفرغوه في les verrines. فرغوه في les verrines، في الكيسان، وين حبيتي ديريه، ونشبحوه في القرفه. انا اليوم درت لكم المحلبي تاع زمان 100%، ما زدتلو حتى اضافات. حليب، رز مرحي، مزهر وقرفه. التزيين زينة كيما حبيتي هكذا. وسر البنه تاعو كامل هي المزهر والقرفه. ما تنساوش 2 مغارف تاع المزهر. انا هنا اللقطة راحت لي، هذا ما كان. كما راكم تشوفوا هنايا راني نزين فيهم، وتحصلت يا البنات على واحد المحلبي شحال بنين بنين يا البنات، بنا وحدها رجعني ليامات زمان. صح عاد ندير تاع الباكيات اللي نشروه في المحلات، بصح البنه تاعو بعيدة كل البعد على هاد المحلبي الطبيعي اللي والفناه بكري. لهنا يا البنات نقول لكم وصلنا لنهاية la vidéo تاعنا النهار اليوم. نتمنى تكون عجبتكم الوصفة. ما تنسونيش البنات ب j'aime، وحطوا لي هكذا commentaire شباب يشجعني باش نزيد نجيب لكم المزيد والمزيد من الوصفات. واللي عندها اي سؤال او وصفه حبتني نديرها تكتبها لي في les commentaires.